عندك اللغة غتمشي في المجتمع مزيان، ما عندكش يعني راه عائق كبير. اللغة هذيك معيار تاع النجاح في المجتمع الالماني. هادشي علاش الانسان حتى لو عندك ولو نبقاو نقولوا نغطيو الشمس بالغربال كما كيقولوا حنا في برلين حاليا، يقول لك زعما multikulti وهذا وهذا وهذا، وكاينين ال jobs. الا عندك الالمانية كتزيد، الا ما عندكش كتوقف، يعني كتهضر. شتي كنعقل عليه واحد النهار كانت واحد discussion مع واحد، حنا كنهضروا ب l'anglais، واحد شوية بدلنا الالمانيه. فاش بدلنا الالمانية ال topics اللي كنا كنهضروا فيهم ولاحظها هو لاحظتها انا، تبدل ال topics. اللغة الالمانية كتعاونك. donc الانسان جاي حيت علاش؟ ابسط مثال، واحد اجنبي مشى للمغرب، بغى يعيش في المغرب، بغى يولي يخدم تما وهذا وهذا. سبق انه تحت انه يعيش في المغرب كما حيد ربما في المغرب، اما حسن يتعلم مثلا دارجه او لا عربية او لا امازيغيه او لا يتعلم فرنسي العربية او الدارجه. علاش؟ لانه okay ممكن هذا يقول.